علاش؟ لانني كنت مضطر لان كيف ما قلت لك كانت الاسرة فقيرة وكان ضروري خصني نساعد الوالد ديالي باش نكمل التربية ديال الاخوة ديالي اللي كانوا صغار، لانني انا بمثابة يعني اكبر. اكبر. السلام عليكم، انا نعيمه الغاوي، اخت عبد العالي الغاوي واخت محمد الغاوي. فين عمرك عشتي في الفقر محمد؟ ما تحشمش، كنت انت المخير، انت المفضل. حشومه وعيب وعار عليك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. مشيتي جبتي فاطمه، بغيتي تتزوج بها، ياك؟ شكون اخويا دار لك العرس؟ شكون يذبح عليك البقرة وذبح عليك الحولي والعجل؟ شكون؟ يلا فكرني. عمرك مشيتي سي محمد على رجليك للرباط؟ ما تكذبش، ماشي حشومه عليك وانت اول واحد في سلا في الحومه دار هوندا؟ ياك نهار اللي تزوجتي وجي كنتي الله كريم، فين كنتي سكنتي؟ فين ولدتي ولادك؟ ياك با عطاك الدار انت عبد الله بوشاقور لتحت، هو بنا في السطح وجلس هو ولادو باش يعطيك تبرع انت ولادك. غنقول لك اللي بصح كيعطي وكيود ما قالهاش، هضر راجل، سمعتي؟ اما انت فين عمرك عرفتينا؟ امك هي الاخرى، ياك انت عندك العمارات وعندك الديور، فين عمرك تفكرتي امك؟ كون هز غير دار وحده، دار الخايبة فيهم وعطيها لامك تسكن فيها. كون ما لقاتش داك عبد العالي. اسمع محمد، هادشي كله عارفينو، زعما كتقلب على الشعبويه، زعما على الجمهور يتعاطف معاك، سمعتي؟ على ظهر خوتك، النصب والاحتيال. وسير دخل غير الفيسبوك شوف الناس اشنو معلقين عليك. بغيتي نصيفط لك ال commentaires؟ نصيفطهم لك، هما عندي، والله تنصيفطهم لك. شوف الناس اش تيقولوا عليك، سمعتي؟ اكبر ممثل على وجه الارض لا زعما لا داروك مخرج، لاق مخرج بدون شك، زعما ممثل عفريت. بالنصب والاحتيال، وتكذب وتقول كنخدم على خوتي وامي كانت ما كتلقى ما تعطيني ما ناكل. الكذاب، وحسبي الله ونعم الوكيل فيك. السلام عليكم، انا لطيفة الغاوي، اخت محمد الغاوي واخت عبد العالي الغاوي. اللي كتقول انت محمد كنتي كتعاون با وكتخدم علينا وكتصرف علينا، وبين لي دابا انا يلا دابا انا ما عندي حتى شي حد، كون ما لقيت خوتي، كون ما لقيت خي عطيني الدار، فين غنمشي؟ عيب وعار عليك. انا دابا الحمد لله، انا شكون اللي لقيت؟ لقيت خوتي، لقيتك انت محمد. دوي يلا، بين لي دابا انت، بين لي دابا، يلا صرف عليا كيف كتقول انا معاون خوتي، انا درت لهم، ايوا صرف عليا يلا يلا. كون ما عطاني عبد العالي خايفين ساكنه، كيف بقات امي معزة مكرمة وبقيت اكثر من داك الشيء معزة مكرمه، واخا امي ماتت بقيت الحمد لله، بقيت خوتي هازيني وكل شيء هازني، وانت هازني يا محمد. يلا قول، قليل في كتجي، الا دارتك الدورة كتجي كتدق، وملي كنعيط كتقول لي انا غير هنا، انا غير هنا، انا هنا. وحشومه عليك وعيب وعار عليك، هادشي ما يبغي لا ربي ولا النبي. حشومه عليك، والله تحشومه عليك بالله. السلام عليكم ورحمة الله. انا كندير هذا الفيديو هذا حيت شفت محمد الغاوي، حاشا باش نقول بانه خويا، اللي خدام كيهضر في التلفازه وكيهادي وكيحشوم عليه، اللي خدام كيقول انا ومرضي وانا هادي وانا هادي، حشومه. وما كانش كيعقل على مو حتى ب50 درهم ولا 100 درهم د الحمام. انت كتعاون شي ناس، ما كتحشمش؟ وانت باقي لدابا كتخدم في الكباريات، لدابا كتخدم في الكباريات. وشحال كتخدم؟ 100 درهم، 150 درهم، وكتبقى حتى الصباح باش كتشوف الغرامة وهادي وهادي، 100 درهم، 200 درهم الغرامه. الله يستر، الله يستر، ملايري ملايري، الله يزيدك وملايري عباد الله. وباقي تابع وسخ الدنيا، كتحشمش؟ باقي تابع الفلوس. احشم على عراضك، احشم على عراضك. السي محمد الغاوي، شوف غير في الفايز، شوف عباد الله بانهم علقوا عليك بانك بحال اللي راك حماقيتي ولا تسطيتي، وراك vrai بانك راك تسطيتي وحماقيتي وشلاهبي. السي الغاوي، انت فيما كتهضر سبحان الله العظيم كتهضر على الماكلة ولا على الفلوس، وانت ملايري ملايري وجوع. شاد.